نمشيو ناخدو هادي. لا علاش؟ واحد السلام عليكم، درا معكم احمد جيمر. اليوم جينا لكم فيديو جديد وجيم جديده صابواي سيرف. هذا هو الكومنتار اللي قال لي دير صابواي. كما كتشوفوا اي كومنتار كتقولوا لي دير شي لعبه كنديرها. الا بغيتو ندير بارت ثانيه على هذا الجيم نديرها. كلشي كيعرف هذا الجيم، ما كاينش اللي ما كيعرفهاش، نقول شي واحد ما كيعرفهاش الله اعلم. واحد كلشي يكون لعب فيها. تلقاو لين ديال اللي بغى يدخلها في الديسكريبشن، والدراري حطوا لايك. دراري اي جيم بغيتوني ندير على فيديو قولوا لي في كومونتير وغنديرها. نلعبوا شي 3 د الموتات وصافي. التجربه. الا بغيتوني ندير بارت 2 نديرها. دراري الا بغيتوني نوريكم كيفاش كتهاكا نقدر نهاكا، ولكن كيولي اللعب عيان. حتى الحاجه هي ما تهاكيهاش، كتجي واعره، كتقاتل على الفلوس وعلى لي بيرسوناج. الله درت ميسيو، انا راه محترف في هاد اللعبه. يلا نمشي، يلا لا علاش خسرت؟ لا مش يا راسا، خسرت. الدراري السكور ديالي هو 1546. الدراري ارجعوني عندكم فيسبوك باش تحدوا معايا. نقدر ندير فيسبوك لكن باقي ماشي دابا. الدراري بغيتوني نهاكيها قولوا لي في كومونتير. لا ايش الدراري ضيق كتجي شي حاجه كنورك. ما عنديش فلوس. صافي. ترى هذه هي الجيم واعره. هنا الا بغيتي تفرج فيديو باش يحطوها عليك، يعطوك فلوس، يعطوك سوارت. الدراري يقولوا لي الا بغيتوني ندير لكم شرح كيفاش ندخلوا كيفاش تدخلوا ماينكرافت. بالنسبه للدراري اللي ما كيعرفوش يدخلوا ماينكرافت، انا راه ما شريتهاش. عندك اصحاب لكم شريتها، انا راه ما شريتهاش، وانما دخلت من واحد الموقع اللي هو ما خصكمش تعرفوه. خصني تندير فيديو تقولي واش ندير على فيديو عاد تعرفوا هذاك الموقع. ولكن نقول لكم هو ابطويد. تدخلوا دخلت فيه 9 ريال. شحال من لعبه كتدخل فيه، هو اي لعبه د الفلوس تقدر تدخل فيه. من غير واحد اللعبه اللي دابا حد الان عارف ما تقدر تدخل فيه، هي تي اميزينغ سبايدر مان. واعره بزاف فين تلعب فيها. دخلتها من واحد الموقع اخر ماشي ابطويد. كاين بزاف د لي جيم. الدراري بغيتو ندير لكم دي ميني جيم بحال هادي نديروها. قولوا اي لعبه بغيتو نديرها لكم نديروها. الا كان فيها سباس بزاف نقدر ما نديرهاش، ونعتذر لكم سمحوا لي بزاف لا ما درتهاش، ولكن ندوز الكومونتير اللي كيقولها. كما كتشوفوا الدراري انا خسرت عاوتاني. ألف. شوفوا الدراري منين دوبلنا هذا. حنا رجعنا دابا، راه قطعت هذيك الفيديو. المهم الدراري ها هو السكور ديالنا لحد الان. صافي الدراري الا بغيتوني ندير بارت 2 ديال هذا الجيم قولوا لي في كومونتير. ما تنساوش الدراري في الاخر كيف العاده لايك سبسكرايب كومنت، ونشوفكم فيديو جاي. الله بيس عليكم، تهلاو.